اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبايب قلبي، مساء الفل والهنا والسعاده عليكم حبايبي واخواتي، وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الاضحى خلاص على الابواب. ربنا يبلغنا يا رب يوم عرفه ويستجيب لنا فيه الدعاء والامنيات يا رب، اللهم امين. ويبلغنا واياكم يا رب الايام الجميله المفترجه اللي جايه باذن الله العشر ذي الحجه. ربنا يبلغنا اياها ويرزقنا جميعا يا رب الوقوف على عرفه. اللي ما راحش السنه دي باذن الله يروح السنه اللي جايه، وربنا يكرمنا جميعا باذن الله. النهارده هنعمل الرقاق بقى الجميل التحفه بتاع العيد. هنعمله ازاي النهارده؟ ده انا عايزه اقول لك مفيش اسهل من كده، ولا هتشتريه من بره ولا غيره. مبدئيا كده انا معايا كيلو من الدقيق ورشه ملح، تمام. وهننزل بكوبايتين بالظبط من الميه على الكيلو بتاع الدقيق ده. طبعا انا حابه ان انا اقول لك الاول المقادير، وبعد كده هنتكلم بقى براحتنا في الرغي اللي جاي، تمام. طبعا احنا معانا كيلو من الدقيق نزلنا عليه برشه ملح، والميه بتاعته يا دوبك هما كوبايتين بالظبط 250 جرام. حلو الكلام، حلو الكلام ده على حسب برضو نوع الدقيق. العجينه بتاعتنا النهارده عجينه قاسيه كده، اللي هي مش طريه خالص خالص، يعني على قد ما تقدري. انا عايزاها عجينه يابسه جدا كمان. تمام. كنت هقول لك ايه، في ناس كتيره جدا تقول لك يا ستي وجع دماغ ايه شراء العبد ولا تربيته، احنا هنعمل كمان الرق في البيت نشتريه جاهز وخلاص. انا عايزه اقول لك ده اطعم بكتير جدا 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 من اللي بره. يعني انت لو جربتي تعمليه في البيت عملتي بيه الرقاق هيطلع معاكي صينيه رقاق كده عظمه، اللهم بارك، بيبقى طعمه حلو جدا. طبعا الحاجه اللي بتعمليها بايديكي ما فيش كلام فيها، بتبقى تحفه جدا. افضلي بقى عجيني كده في العجينه القمر ديت لغايه ما تنعم معاكي. انا عايزه اقول لك من شروطها ان تطلع لك رقايه كده جميله وحلوه، وطبعا هتعرفي تفرديها كويس، انك تنعميها كويس. هتنعميها ازاي؟ اديها عجن كويس جدا لحد ما العجينه بتاعتك تنعم معاكي. تمام. انا خدت ايه الكميه بتاعتنا كوبايتين من الميه، بس سبت شويه على جنب ببل ايدي منهم كده زي ما انت شايفه. حلو الكلام. بتبلي ايدك ليه؟ عشان العجينه تفضل ماشيه معاكي في العجن، لانها تقيله جدا. ليه؟ انا مخليها عجينه ناشفه مش العجينه الطريه خالص، لان هنا اهم شروط الرقاق ان يطلع معاكي صح، ان انت بتاخدي العجينه بتاعتك للشغاله اللي انت بتشتغلي بيها تكون عجينه يابسه قاسيه، اللي هي ايه، بتفرديها كده بتفرد معاكي ولكن مش اللي هي بقى بتشرب دقيق كتير فيها ميه كتير. لا، احنا عايزين طري، عايزين عجينه تكون مظبوطه، عجينه تفرد معايا بسهوله، في نفس الوقت عجينه تطلع لي رقايه كده بتقرمش. حلو الكلام، حلو الكلام. لو وصلتي معايا لحد هنا يا قمر يا حبيبه قلبي، يلي ما تحرمش منك ابدا يا رب، اختي وحبيبتي، حطي لي لايك، تمام. لو انت خدتي بالك انا سايبه العجن معاكي، انا عماله بعجن معاكي ليه؟ عشان اوريكي قد ايه هي بتاخد عجن. انا قعدت اعجن فيها فيما يقرب كده من ربع ساعه عشان تنعم معاكي. بصي النعوميه بتاعتها بقى هوريها لك. ايوه بصي، والعرق بتاعها طالع كده جميل، اللهم بارك. هتقولي لي بقى هنعجنها كويس جدا. احنا العجينه دي بترتاح مرتين ولا مره؟ احنا هنريحها مره واحده بس. طب هنقولي ازاي دلوقتي؟ هقول لك دلوقتي. بصي الكميه بتاعت الميه اللي انا كانت فاضله دي، هي دي اللي فضلت معايا، وهي دي اللي كنت ببل ايدي فيها. يعني هي خدت بالظبط معايا كوبايتين من الميه. حلو الكلام. انا بدل ما اسيبها ترتاح الاول وبعدين ارجع اقطعها وبعدين ترتاح تاني، احنا هنريحها مره واحده كفايه عليها قوي راحه. حلو الكلام. هناخد بقى العجينه بتاعتنا كده ونقطعها على قد طبعا ما انت هتقدري تعملي، على قد ما هتقدري تفردي الرغيف بتاعك، او على قد الصينيه اللي انت هتسوي عليها. عندك صينيه كبيره هتعملي رغيف كبير وهتعملي رقايه كبيره. عندك صينيه هتسوي عليها اللي هي هتخبزي عليها صغيره، يبقى اعملي الرغيف بتاعك صغير على قد كده عشان برضو تعرفي تظبطيه. احنا هنا خلصتهم، سبتهم بقى حوالي نص ساعه، قولي ساعه الا ربع كده، بترتاح خالص لغايه ما العجينه بتاعتي يعني تهدى تماما. حلو الكلام. هنبدا بقى نشتغل فيها. اهم حاجه واهم تركاه في عجينه الرقاق الدقيق، تمام. هي بتتفرد بدقيق حلو جدا. مش عايزه اقول لك بقى ان هي ايه، هي بتاخد كميه دقيق حلو جدا في الفرد. ليه؟ لان هي العجينه بتاعتنا يابسه اللي هي ايه، معلهاش ميه، تعتبر العجينه مش هتاخد معاكي دقيق كتير، ولكن احنا بنحط لها دقيق كفايه عشان تطلع معايا الرقاقه كده بيضه وحلوه، وتطلع زي ما هنشوفها دلوقتي جوه الفيديو. طبعا بتظبطيها دقيق وانت بتفردي بيها.
معاكي العجله الفراده اللي احنا بنقول عليها الفراده، او في ناس بتقول عليها العجله، اشتغلي بيها بتبقى حلوه جدا في الفرد. او النشابه، في ناس بتحب تفرد بالنشابه اللي هي الخشبه، او بالعجله او بالفراده اللي احنا شايفينها دلوقتي. تمام، هتفردي بقى وترقي فيها على قد ما تقدري، على قد ما تقدري افردي فيها. تمام، بس طبعا لازم تبقي عامله حسابك ان الصينيه بتاعتك على قد الرغيف اللي انت بتقطعيه. يعني لو انت الصينيه بتاعتك زي ما قلت لك اللي هتخبزي عليها كبيره، افردي براحتك. اما لو صغيره لا، اعملي على قدها كده عشان يطلع معاكي الرغيف مظبوط كده. وطبعا ما يقعش منك من الجناب. المتمكنه هتعرف تعمل الكلام دوت. لو واحده لسه مبتدئه او كده ممكن هتتلخم شويه، فاعمليه على قدك، على قد الصينيه بتاعتك. تمام. بصي الفرد بتاعه انا بفرد فيه على قد ما اقدر، على قد ما اقدر بديله فرد كده. والاطراف بالذات، لان الاطراف هي اللي عليها العامل الكبير. ليه؟ لان طبعا اطراف الرغيف بتاعي دايما بتبصي تلاقيها لو كانت تخينه ما اسموش رقاق، بقلب على عيش. يبقى انا لما اسيبه الرغيف بتاعي تخين كده شويه، او السمك بتاعه تخين شويه، هو خلاص كده انا بعمل في عيش، بعمل في عيش ناشف. لكن انا عايزه رقاق. تمام، الرقاق بيبقى طارق، بيبقى رقيق جدا. هو اسمه رقاق، يبقى رقيق زي الرقاق اللي احنا يعني اللي احنا متعودين بنشتريه من بره ده. تمام، خلصنا الفرد بتاعنا. طبعا انا مش هفرد معاكي الكميه كلها، انا هاخدك معايا بقى على البوتاجاز بعد ما نفرد الرغيف الجميل اللي جاي ده، وهنقول لك بقى على التسويه وهنعمل فيها ايه التسويه. تمام، يلا بقى حطي لي لايك لو نسيتي تحطيه لغايه دلوقتي. وبحب اشكر اخواتي وحبايبي بجد، الكومنتات عايزه اقول لكم يعني بفرح بيها جدا. ربنا ما يحرمنيش منكم بجد اخواتي في الله، ربنا ما يحرمناش من بعض ودايما يا رب مع بعض. اذا غبت عليكم شويه اعرفوا ان طبعا ده غصب عني، والله ما بيبقى بايدي. ولكن احنا دايما مع بعض. ربنا يا رب يخلينا لبعض اخوات حبايب في الدنيا، وان شاء الله ربنا يجمعنا في جنة النعيم بإذن الله. وبلغنا يا رب وقفة عرفة والأيام الجميلة اللي جاية، ويستجيب لنا دعائنا ويحقق أمنياتنا جميعا يا رب. تمام، أو بصي بقى افردي واديله دقيق كويس جدا. بعد ما تخلصيه حاولي كده ايه يعني بايدك كده، يعني طلعي الدقيق الزيادة اللي عليه. تمام، هاجي بقى انا الفرد بتاعي ازاي، هقول لك ازاي. انا عندي النشابه ديت اللي هي الخشبه، في ناس تقول عليها الخشبه او النشابه يعني. تمام، بلف عليها الرغيف بتاعي، ويلا بينا بقى على البوتاجاز كده، معايا صينيه سخنه بقلبها كده على البوتاجاز. تمام، وبفرد كده. دي اسهل طريقه ممكن تفرزي بيها الرغيف بتاعك على الصينيه، اللي هي النشابه. النشابه من اسهل الحاجات اللي ممكن تفردي بيها الرغيف بتاعك على الصينيه. تمام، اقلبي بقى كل شويه كده في الرغيف بتاعك. طبعا احنا عايزينه يفضل يستوي كويس جدا، ينشف. هي طبعا الرقاق بتاعنا ده لما تيجي بتسويه بتبصي تلاقيه في البدايه طري، طالع معاكي من على الصينيه طري. ولكن اول ما بيتعرض للهواء بتسيبيه في الهواء. طبعا ده لا بتحطي عليه فوطه ولا اي كلام من ده بتسيبيه كده في الهواء. في الهواء الطلق كده بتبصي تلاقيه ناشف معاكي بعد كده. تمام، معايا الرغيف اهو الاولاني، بفضل اقلب فيه. افضلي قلبي على الوشين كده لغايه ما ياخد التسويه الكامله. هتلاقي حروفه بدات كده تبدا في القرمشه الجميله اللي احنا هنشوفها دلوقتي واللي شفناه في بدايه الفيديو. هو ده بقى الرقاق الجميل الطري، قصدي الناشف الحلو اللي احنا بنعمل بيه صينيه الرقاق بتاعنا في العيد بقى. كل سنه وانتم طيبين. وطبعا العيد الكبير ما نستغناش فيه عن صينيه الرقاق. الحاجات الجميله بقى اللي هندخل على العيد ان شاء الله ونعملها مع بعض باذن الله. بعمل برضو رغيف تاني. بصي التسويه عايزه اقول لك سهله جدا وما خدش وقت ولا اي حاجه. عارفه كل دوت ما خدش يعتبر ساعه زمن بالتسويه بكل حاجه. لان انت ما خلاص فردتي عجنتي العجينه سبتيها ترتاح نص ساعه، هتدخلي على التسويه بالفرد بكله. هتفردي وانت واقفه معاكي كده، يعني وانت واقفه تفردي رغيف وتحطي واحد وتفردي اللي وراه، مش هياخد معاكي اي وقت على الاطلاق. تمام، اهو بصي ساعات بيطلع الرغيف كبير شويه عادي ما يشغلنيش، بيترمى على حروف الصينيه كده بس بيتظبط على طول اول ما ياخد تشميعه. تمام، افردي كده كل الرغيف زي ما انت شايفه كده. بصي نزل من الجناب كده ولا يهمني، انا هعدله دلوقتي برضو هيتظبط معايا هيبقى زي الفل. حلو الكلام، حلو الكلام. التسويه بتاعته زي ما انت شايفه بتاخدش يا دوبك على كل جنب، يعني كل ما بتقلبي الرغيف بتاعك تقلبيه كل ناحيه ما بيكملش نص دقيقه. كل نص دقيقه بالظبط تقلبيه الناحيه دي والناحيه ديت. وهو الرغيف اصلا ما بياخدش معاكي، يعني هي الرقاقه الواحده ما بتاخدش معاكي مثلا دقيقتين على النار. تمام،
بتبصي كده بتخلص الكميه بتاعتك كلها زي ما انت شفتي كده. وادي الرقاق بتاعنا في الاخر، بصي جماله عامل ازاي، رقيق جدا. وعايزه اقول لك ده كان لسه كمان طري، ما نشفش خالص، يعني ما خدش النشوفيه الجامده. ده الفيديو بتاعنا النهارده، واتمنى يعجبكم، واشوف وشكم على خير.